وهبدأ دلوقتي زي ما بيقولوا يعني اسحب الفرخة او اقطعها يعني عشان اجهزها للشوي. هفصل العمود الفقري بتاع الفرخة كده علشان لما افرد الفرخة تكون كلها سوا واحد كده، عشان تساعدني في السوا. طبعا ده مش هنرميه، ممكن نحطه جنب الفرخة برضو نشويه معاها. وهبدأ افرد كده العظمة اللي قدام بتاعة الفرخة دي اللي اسمها الووش بون. ودلوقتي هشيل العظمة اللي انتوا شايفينها دي، وفي الورك كده عند المفصل كده هبدأ افتح كده ابين العظم ده بالشكل ده كده زي ما احنا شايفين. ده بيساعدها على السوا جدا. زي ما احنا شايفين بكل سهولة هتعمليها. وهفردها كده كويس جدا. وعند المفصل كده بتاع الجناح هبدأ برضو افرده كده. كده بقت جاهزة معايا. طبعا هاخدها اشطفها شطفة كده برضو، واغسلها من ورا كده علشان الدم وهبدأ بقى اعمل فتحات كده في الصدر علشان